الله الرحمن الرحيم. أنا سيدة فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت يا سيدة فاطمة الزهراء سلام الله عليها أن قال دخل لي أبي رسول الله ببعض الأيام فقال السلام عليك يا سيدة فاطمة الزهراء فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ذوفا فقلت له إذك بالله يا أبته من الزوف فقال يا سيدة فاطمة الزهراء سلام الله عليها ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيت بالكساء اليماني فغطيت به وزدت أنظر إليه وإذا وجهه الله لو كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما قال الله صعد وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وصبرت فؤادي فقال يا أم إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إنها جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء صلوات اللهم صل على محمد فقال عليك السلام يا ولدي ويا صيب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء فقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختاره الله وأتأذن لي أن نكون معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل ممتد الكساء صلوات اللهم صل على محمد وآله فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين فقال يا سيدة فاطمة الزهراء سلام الله عليه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن أمي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت نعم هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء فقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن نكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي يا وسي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل لي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن نكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء صلوات اللهم صل على محمد وآله فلما اقتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وهما بيده اليمنى إلى السماء وقال لهم إنا حول أهل بيتي وخصتي وحمتي لامهم لامي دمهم دمي يلمني ما يلمهم يحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حربهم وسلم لمن سلمهم وعدو لمن أضاهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال عز وجل يا ملائكتي ويا سكر السماوات إني ما خلقت سما مبنية ولا أرض مدهية ولا قمر منير ولا شمس مضية
وفلق يدور ولا بحر يجري ولا فلق يشري الله في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة وهم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أحبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فحبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماما بنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمس مزية وفلق يدور ولا بحر يجري ولا فلق يشري الله لأجلكم ومحبتكم. فقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليه السلام يمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال لي لأبي يا رسول الله أخبرني ما على جلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا فيما في من محافل أهل الأرض في جمع منشيتنا ومحبينا إلا من نزلت لهم الرحمة وحفت بهم ملائكة واستغفرت لهم أن يتفرقوا. فقال علي إذا ولفظنا وفاز شيئتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا فيما في من محافل أهل الأرض في جمع منشيتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرج ولا مغموم إلا وقد غم ولا طالب حاجات إلا وقدر حاجته. فقال لي إذا لفظنا وسعدنا وكذلك شيئتنا فعزوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد قاصد لما صليت وسلمت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. صل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وعباد الله الصالحين. بار الہ جشن قدیر کا واسطہ پروردگار سے خسا کا ثواب نور حسین نذیر حسین منور حسین محمد افضل حاجی رحمت علی ذوالقرنین حیدر ادیب الحسن. اس کے علاوہ بانیان جشن محمد اسلم ندیم عباس الفت مراد خضر عباس آسم سلیم مختار مہدی خلیق رضا عتیق عباس آصف علی وقار ابو ذر غفاری. مالک ان کو میرا اللہ اس جشن کا میرا اللہ ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما. بانیان جشن کو ہر قسم کی پریشانی سے محفوظ فرما. محمد و اہل بیت محمد کی عزت و عظمت کا واسطہ کر کے پروردگار عالم جتنے تشریف فرما ہے تمام کوئی حواجات شریعہ نو پورا فرما. اس جشن کے صدقہ مومن کو ہر مومن کو مومنین مومنات کو ہر قسم کے رنج و غم سے محفوظ فرما. معرفت مبدت عشق اہل رسول سے مالا مال فرما. پروردگار عالم محمد والے بیت محمد کا واسطہ کر کے خطہ عرض میں جتنے مقدس مقامات ہیں ان کی حفاظت فرما. دشمنان آل محمد کو نست و نبود فرما. ایران کو فتح و کامیابی سے ہمکنار فرما. محمد والے بیت محمد کا واسطہ ہماری تمام نیک دعاؤں کو مستجاب فرما. بجائے محمد والہ الطیبین الطاہرین المعصومین. اب آپ کے سامنے ذاکر آل ابا ذاکر آل اطہار